رَبِّ اجْعَلْنِي مُقِيمَ الصَّلَاةِ وَمِن ذُرِّيَّتِي رَبَّنَا وَتَقَبَّلْ دُعَاءِ. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة لئن شكرتم لأزيدنكم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.